قالت بويا ما نايم الليل ما نايم الليل يومين الليل ما نايم الليل يا بويا راح من الحيل من رحت من ابويا راح من الحيل اوف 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 يا بويا بويا صعبة الليالي صعبة الليالي يا بويا من بعد الابو صعبة الليالي بويا خالي بويا خايني اطب للبيت والقلب يتخان. اي والله البيت ما يحلى بدون الابو. دير بالك على ابوك حيا وميتا. اي والله. اوف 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 يا بويا بويا ما شبعت منك يا الحنين يا ابو بويا ما شبعت منك انا بساعك شلت ما شبعت من بويا شيفي دلعتايب يا بويا شيفي دلعتايب انا الغربة وشيفي دلع اوف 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 يا بويا بويا يا كفينا العتاب بويا كفينا العتاب منكم بعيد كفينا اوف اوف ايش قالت؟ قالت ترى الفاقد ابو معروف من وضعه من يمشي تجيبه وتاخذ الدمعه. ليش؟ يعني فاقد عزيز. ترى الفاقد ابو معروف من وضعه شبيه من يمشي تجيبه وتاخذ الدمعه. بعد شبيه آخ يظل مكسور حتى العافية تودعي علي يا أبو. بعد أنا والفاقد عزيزة لا تلومون لا تلومون. يا أبويا ترى فقد الأبو يا ابويا ترى فقد الابو كلش يهد الحيل اي والله بويا ترى فقد الابو يا ابويا كلش يهد الحيل وعلي خلي الولد ما يغففت في الليل علي يا ابو. يا اخ يا ابو يا 40 يوم ما شايف العزى. 40 يوم ما شايف العزيز. وصلت زينب
وياها الايتام كأني بوادة من ايتام الحسين. ويا جينا جينا ابويا للمقبرة بالليل جينا. ويا بالمقبرة بالليل جينا قابلنا قبر ابوي وبجينا. بويا وغير الدمع ما حصلينا ذاك الزمان راح وين. يا ما ظن بعد يرجع يا عينينا. طلب من خدام الحسين كون نذكر الزهراء باعتبار الاخو فاقد امه وابوه، احنا نذكر الزهراء. اي ونهدي الابيات الى والدته ووالده. اي والله يقولون من المواقف الصعبه اللي مرت على ابي عبد الله والحسن وزينب لما فقدوا امهم الزهراء. يقول امير المؤمنين يدخل الدار يسمع صوت بكاء ونحيب. ايش لقى؟ يلقى الحسين يبكي. ايش عندك ابو علي؟ قال ابويا اليوم اريد ام وضواها. يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا الحنين يما اليوم اريد ام وضواها. انا احتاميت للقعده وياها. يما احتاميت للقعده وياها. ما احلى سوالفها وحجاها مكسور قلب الفارقه. آف يما وشالت. يلا بيت الدعاء. يما وشالت اريد ابكي على الربة وشالت. اي والله الام عزيزه ترى. اي والله ما بيها مجهود واحد يبكي على امه الله يوصي بيها. هذا حال الحسين، حال الحسن، حال زينب، حال اي واحد يفقد ام. اي والله يما يما اريد ابكي على الربة وشالت يما بعين ما بقى الدمع. يما وشالت والام مشت عني يا يما. يما وين ام مشت عني وشالت ظلت دارها وحشه وخني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله ارفعوا أيديكم بالدعاء وأسأل الله من فضله. اللهم إنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وآل محمد. يا الله